دونك من بعد ما تعرفنا على انه une solution électrolytique تتعلق ب S la surface des deux plaques et L la distance entre les deux plaques واش la concentration ديال هاد la solution التركيز ديال هاد المحلول واش حتى هو ما غاديش يكون ياثر على la conductance يعني واحد المحلول فيه ايونات بزاف واش ممكن نقارنوه مع واحد المحلول اخر اللي ما فيهش الايونات بزاف او واش شكون فيهم غادي تكون عنده une conductance اللي كبيره اكثر من الاخر. Donc la courbe d'étalonnage G est égale F de C. Donc on prépare 6 solutions et que la solution متلاقى من واحد le volume fait égal 100 ml par dilution d'une solution de chlorure de sodium de concentration C0 est égal 50 mmol par litre. Donc حضرنا 6 ديال لي سوليوشن كل واحد ولا كونسونطراسيون ديالو وبالطبع حسبنا لا كوندكتونس جي ديال هاد لي سوليوشن. دونك رسمنا la courbe يعني les variations ديال الجي اللي حصلنا عليهم en fonction de la concentration C حصلنا على une droite. donc même si هنايا lorsque C est égal à 0 ما عندناش une conductance G ما عندنا والو. donc C est égal à 0 G est égal à 0 داكشي خرجت لينا une pente qui passe par l'origine donc une droite une fonction linéaire. donc une fois تنحصل على هاد la fonction بحال اللي حصلنا عليها في الاول donc راه كاينه relation entre G la conductance et la concentration C اللي هي G est égal واحد le coefficient ديال هاد la pente fois la concentration C. donc غادي نلقاو بلي pour les solutions de concentration faible لانه حنايا خدمنا في les concentrations اللي اصغر من 10-2 mol par litre la conductance G d'une portion de solution est proportionnelle à la concentration يعني تتناسب مع C. donc G est égal à fois C. la constante dépend des dimensions de la cellule, la nature de soluté et de la température. donc elle تتعلق بلي ديمونسيون. شنو هما لي ديمونسيون؟ هما ديك لا سيرفاس و ال و لا ناتور ديال لا سوليتي اي لا تمبيراتور اللي درنا فيها هذيك لا سوليوشن الكتروليتيك. دونك فاش تفعنا هاد لا كورب. دونك هاد لا كورب ملي تيحطوا لينا فشي اكزرسيس باغ اكزومبل لا تيعطيونا لا كوندكتونس جي و تيقولنا حددوا لا كونسونطراسيون او العكس تيعطيونا اون كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن تيقولنا اشنو غادي تكون لا كوندكتونس جي. دونك تنستعملوا هاد لا كورب دون لا كورب ديتالوناج اي سي لا كوندكتونس دو لا سوليوشن دو كلورير دو صوديوم اي كوني يعني هنايا عرفنا مثلا la conductance on la projette sur la courbe puis on visualise ces coordonnées sur l'axe que représente la concentration. À l'aide de dispositifs expérimentaux précédents, on mesure la conductance d'une solution de chlorure de sodium de concentration C inconnue. On trouve alors G est égal 0,875 millisiemens. يعني حنا كاين واحد لاباراي اللي تيحسب لينا هاد لا كوندكتونس اللي شفناها في الدرس قلنا تتسمى جي لونيتي اون سيمنز هنا عطاوها لينا بالميلي سيمنز يعني بسيمنز راه غتكون كتساوي 0, pardon سي اون سيمنز سي اون سيمنز ممكن الى هادي باردون هادي صحوها جي تيغا 0,875 سيمنز. دونك كيفاش ممكن انني نحدد لا كونسونطراسيون ديال هادي؟ دونك تنمشي لا كورب عندي هنايا 0,35 هي لا كوندكتونس هنا في كل مربع. دونك هنايا في هاد الكارو غتكون هي 0,70 يعني 0.70 0.80 هي هاد البوان تقريبا اللي حطيت فيه. دونك لا بروجيكسيون على هاد لا كورب غادي نلقى قريبه ل 3. دونك هنايا باردون هاد البوان لا بروجيكسيون ديال هاد البوان على لا كونسونطراسيون سي. دونك ما باش نزل لي هذاك البوان الاحمر باش نوريكم لا كونسونطراسيون يعني كل كارو تيمثل 1 ملي مول بار لتر. الكارو الثاني غيكون 2 الكارو الثالث تقريبا ما بين 3 و 2 اللي غادي تكون هي 2.5 الا حددنا بدقه هاد 0.875 سيمنز على لاكس ديال جي لا كوندكتونس هنايا بسيمنز غادي نلقاو 7 = 2.5 millimol par litre. يعني لا ميم شوز
كونسيكونس هنايا الا كانت عندنا جي ايتيغال 0.35 سيمنز غادي نلقاو بلي لا كونسونطراسيون ايتيغال 1 مليمول بار لتر. دونك هذا كيف هكا تنديروا ليكسبلواتاسيون ديال هاد لا كوب في هاد لو كور هذا. يعني فين ما شفتوها عرفوا يا اما غادي نحددوا بها الجي او بيان غادي نحددوا بها لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن الا كان واحد فيهم معروف بالطبع. Donc la définition de la conductance G d'une portion de solution ionique de section S et de longueur L peut se mettre sous la forme suivante. Donc كيفاش ممكن نحسبوا G؟ Donc G راه عندها علاقة م S و L، وقت ما كبرت هذه تتكبر وقت ما كبرت هذه تتصغر فوا سيغما. دونك شنو هي سيغما؟ دونك S sur L تنرمزوا ليه ب K، و K تيمثل لينا la surface ديال هاد les deux plaques على la distance بيناتهم. et sigma est appelée la conductivité de la solution. الدرس ديالنا هي la conductance et la conductivité. donc la conductance هي G، la conductivité هي sigma. sigma elle s'exprime en Siemens par mètre. donc Siemens S par mètre. et G s'exprime en Siemens et S en mètre carré لأنه c'est une surface واحد المساحة، المسافة غادي نعطوها بالمتر. donc هكا تنحسبوا la conductance G. donc le quotient S sur L تنرمزوا ليه ب K كما شفناه في دابا. donc هنايا عندي S sur L عوضناه ب K. donc شنو تيتسمى هذاك K est une caractéristique de la cellule utilisée. Il est appelé constante de cellule. donc تسمى ثابتة الخلية constante de cellule. remarque la conductivité sigma d'une solution traduit son aptitude à conduire le courant. كما قلنا هذيك سيغما يعني مدى القدرة ديال هذاك المحلول على أنه يدوز ليا التيار الكهربائي. كيفاش ممكن نحسبوا هاد سيغما؟ Donc, comment relier la conductivité d'une solution à la nature des ions qu'elle contient? Pour une solution ionique contenant les ions X plus et Y moins, يعني واحد la solution اللي فيها هاد les deux ions راه أكيد عندها une conductance G، يعني عندها une conductivité sigma. كيفاش ممكن نحسبوا sigma باش نعوضوها باش نحسبوا G؟ donc sigma هي lambda ديال هاد les ions plus fois la concentration effective ديالهم plus lambda ديال les ions الاخرين اللي كاينين moins fois la concentration ديالهم. donc les quantités lambda X plus lambda Y moins sont appelées conductivité molaire ionique des ions X plus et Y moins. son unité c'est Siemens mètre carré par mol. هاد لي لامدا راه كاين واحد الجدول كبير فيه كاع لي لامدا ديال لي زيون اللي كاينين في الدنيا كلهم معروفين ما تنحسبوهمش. ولا كونسونطراسيون اكس راه تنحسبوها بحال كيف ما درنا في الدرس اللي فات ديال لي سوليوشن الكتروليتيك فاش نديروا لو تابلو دافونسمون. كنحددوا لا كونسونطراسيون تنضربوا هاد لامدا في لا كونسونطراسيون ديال زيون بلس تنزيدوا عليها لامدا اللي معروفه فوا لا كونسونطراسيون ديال لي زيغريك موان تلقاو لا كونductivité سيغما. donc la conductivité molaire ionique d'un ion dépend de sa nature et de la température de la solution. غير هو هاد لا كونسونطراسيون كنا تنحسبوها بالمول بار لتر، دابا غادي نوليو تنحسبوها بالمول بار متر كوب لانه هادي تتعطى كما قلنا في لونيتي كاين سيمنز متر كاري ماشي لتر متر كاري. اذا هذيك حتى هي بلا كونسونطراسيون غنعوضوها بالمتر كوب باش نقدروا نختزلوا يكون واحد ليكيفالونس ما بين لي زونيتي. alors les lambda اللي تكلمنا عليهم بحال لي كاتيون H plus Na plus K plus Li plus Ag plus هادو هما لي لامدا بالميلي سيمنز. الا تعطاتنا بالميلي سيمنز هاد لي فالور نضربوهم فوا 10 على puissance moins 3. la même chose pour les anions. donc résumé شنو شفنا في هاد الدرس؟ شفنا لا كوندكتونس تنرمزوا ليها بالجي، جبناها انطلاقا من العلاقه ما بين لا طونسيون و لانتنسيتي. قلنا بويسكو اي تيغال ار فوا اي ار هي المقاومه وبيان لا ريزيستانس، راه المقلوب ديال المقاومه غتكون هي لا كوندكتونس او مدى قدره المحلول على السماح للتيار الكهربائي، لانه ار هي تتمنع التيار، اذا جي هي غادي تسمح لنا بالتيار العكس ديالها.
افيك جي راه هي 1 sur r نقلب ديال r اللي هي e sur u. دونك هاد لا كوندكتونس قلنا تتعلق بثلاثه ديال لي بارامتر اللي هما s لا سيرفاس ديال لي دو بلاك، l لا ديستانس بينات هادوك لي دو بلاك، و سيغما هي لا كوندكتيفيتي ديال هذاك المحلول. كل محلول عنده اون سيغتان كوندكتيفيتي اللي تتعلق بالتركيز ديال هادوك الايونات. واحد المحلول الالكتروليتي اللي مثلا ديال NaCl، الواحد اللي غادي نحطو فيه بزاف ديال الملح مقارنه مع واحد اللي غادي يكون فيه مثلا الملح قليل، بالطبع داك اللي فيه واحد لا كونتيتي كبيره ديال NaCl غادي يكون عنده اون كوندكتيفيتي كبيره، سيغما كبيره بارابور لوطر. اذا هذيك هي لا كوندكتيفيتي لهاد سيغما. تنحسبوا سيغما اللي تتعلق بلا كونسونطراسيون كما شفنا هنا، لا كوندكتيفيتي ايتيغال لامدا ديال هاد لي زيون لي كاتيون بلس لا كونسونطراسيون ديال فوا لا كونسونطراسيون ديالهم بلس لامدا ديال لي زيون موان فوا لا كونسونطراسيون ديالهم. هذه هي كيفاش تنحسبوا لا كوندكتيفيتي. ملي نضربوها فوا لا كونستانت اللي هي ك، نقدروا نحسبوا لا كوندكتونس ديال هذاك المحلول.